السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي عزيزاتي متابعين قناة جديد هميزات الهبال، جبنا لكم واحد الفيديو جديد من عروض وتخفيضات كازيون ماركيت ابتداء من 28 شهر 8 إلى غاية 3 شهر 9 2025 مع كازيون ماركيت والدخول المدرسي. كل ما اللي كتحتاجوه في الدخول المدرسي غادي تلقاوه عند كازيون ماركيت. الا كنتي باقي جديد وما اشتركتيش معنا خلي لينا واحد الاشتراك وخلي لينا واحد اللايك للفيديو وفعلوا الجرس باش يطلع عندكم كل جديد عندنا. ما تنسوش تبارطاجيو لنا القناة مع الأحباب والأصدقاء عندكم. ما نطولوش عليكم، نخليكم تشاهدوا معنا الفيديو فرجة ممتعة.